هاي، كيفكن؟ ان شاء الله يكون نهاركن حلو. بفيديو اليوم رح نعمل رز مع حليب بطريقة كتير سهلة وبسيطة. قبل ما بلش الفيديو ما تنسوا تكبسوا زر الاشتراك وتفعلوا الجرس. وهلأ خلونا نبلش. مثل ما شايفين هون عندي حليب powder، رح ضيف سكر حسب الرغبة، كمان رح ضيف مي. بحركن كتير منيح بقلب بعض لحتى يذوب الحليب والسكر بشكل كامل. بعدين برفعن على النار وبستمر بحركن. برجع بضيف ماء الورد، بنضيف شوي صغيرة، وكمان رح ضيف الرز. بنطر لحتى يغلو، كمان لحتى ينسلق الرز مع الحليب. مثل ما شفتوا الطريقة كتير سهلة وبسيطة وما بدها وقت معنا. وهلأ من بعد ما صار الحليب عندي يغلي وتأكدت انه الرز استوى بهيدا الشكل، رح ارجع اضيف نشا. اكيد بنسكبهم بشكل تدريجي لحتى يتشكل عندي قوام شوي جامد. هيك صاروا عندي جاهزين. وهلأ رح اسكبهم بقلب كاسات. وهلأ رح بلش زينهم. أكيد فيكن تزينوها حسب الرغبة، أنا رح استعمل زبيب وكمان رح استعمل لوز مقشر، بيعطونا طعم كتير طيبة مع الرز بحليب. وهيك صاروا عندي جاهزين. شو رأيكن؟